مرحبا. رح نعمل مع بعض وصفة العوامات، نوع من أنواع الحلو اللي كتير زاكي بالشتاء. بدنا المكونات التالية: 2.5 كوب من الطحين، 300 مل ماء فاتر، 1 معلقة كبيرة سكر، 1 معلقة كبيرة نشا، 1 معلقة صغيرة خميرة، 1 معلقة صغيرة فانيلا اللي هي الفانيلا السائلة، وأخيرا بدنا معلقة صغيرة من الحليب ال powder. أول إشي رح نضيف هاي المكونات للمية الفاترة اللي عنا إياها، اللي هي معلقة السكر، الفانيلا، وأخيرا الخميرة. هلأ بدنا نحركهم مع بعض منيح. وهلأ بنترك هذا الخليط اللي حضرناه مع بعض لمدة نص ساعة حتى تخمر معنا. هلأ بنحط فوق الطحين معلقة النشا اللي عنا إياها، هلأ بعد ما ضفنا النشا والحليب البودرة رح نحركهم منيح مع الطحين عبين ما نتأكد إنه انخلطوا مع بعض. هلأ بعد ما تركنا الخميرة نص ساعة عشان تخمر، بنعمل حفرة صغيرة بقلب الطحين، بنضيف لإلها شوي شوي الخميرة. وبنقلب فيها. هلأ بعد ما خلطنا الخميرة مع الطحين عنا، رح نغطيها ب wrapping paper ونتركها لمدة نص ساعة أو 20 دقيقة. بدنا نتأكد إنه نغطيها منيح عشان نتركها هلأ لمدة 20 دقيقة تخمر، بعدين بنقليها. هلأ بعد ما قمنا ال wrapping paper عنها رح نحركها شوي، بنفس الوقت احنا ضوينا تحت الزيت عشان يحمى منيح. هلأ بنجيب معلقتين وبناخد من عنا من الخليط، بنحط بالزيت سخن، نستمر بإضافة العجين، نتركهم ينقلوا على الزيت الحامي لحد ما يصير لونهم ذهبي. هلأ بنحاول نقيم اللي already استووا أو اللي تحمروا، بنحطهم على ورقة المطبخ عبين ما يستوي الباقي، وهيك بتصفى شوي منهم الزيت. وهلأ بعد ما صفيناهم من الزيت رح نحطهم بالقطر السخن. تقدروا تعملوهم، احنا عملنا شوي صغير وشوية كبار منهم، فانت حسب ما انتم بتشوفوه مناسب الحجم. بتخلوهم شوية صغيرة بس بالقطر. هلأ صارت عنا العوامة جاهزة، بتقدروا تزينوها بالمكسرات او بالورد اللي بتقدروا تاكلوه. صحتين وعافية، ما تنسوا تعملوا لنا like، subscribe و share.